السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معي الدكتور محمود البرشا من دمشق. دكتور، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. باللقاءات الماضية حكينا عن الصوم الطبي وفندنا الصوم الطبي وكيف يتهيأ الإنسان للصوم الطبي، وحكينا عن الأشياء التي يمكن أن تشفى ويمكن أن تتحسن، تحسن جزئي بسيط. لكن في شخص تم علاجه على يدك من مرض باركنسون، ألا وهو محمد علي كلاي، البطل العالمي الملاكم يعني معروف. فبدنا نحكي كيف وصل ليديك، يعني بدون ما ندخل بالتفاصيل الجانبية، يعني الحوادث الأخرى. تفضل. بعد الحمد لله رب العالمين مرة ثانية. طبعا هذه الحادثة تعتبر أيضا حادثة نوعية وجميلة، وإنسان معروف عالميا. الله يرحمه بطل عالمي محمد علي كلاي توفى الآن، إجا بعد قبل 30 سنة تقريبا، بدقة التفصيل ما لي حابب الوقت، بس يعني قبل 30 سنة حاب على ما يبدو أنه يعمل زيارة للمجمعات الإسلامية. فاجا زار مجمع شيخنا الله يرحمه ويرحمه داره معروف. شافوا شيخنا بشكل مختصر، الان انا بحكي لك تفضلت. شافوا شيخنا وعم يرجع جديد داء باركنسون معروف. فشيخنا بيعرف انه الصوم الطبي بيفيد هذا الموضوع ان شاء الله. فحكى له القصه وانا كنت موجود بالصالون. شيخنا سبحان الله ما بدأ تفاصيل، في له صالون بالجامع، في على الجامع. فذكر له موضوع الصوم الطبي، والله اقتنع. بس قال له تهيأ نفسيا وعضويا. بين قوسين بشكل سريع، طبعا محمد علي كلاي يعني انسان له وزنه، فزار هو اللي معهم المترجمين، زاروا سيد الرئيس هذيك الايام، وحطوا اسمي واسم قلنا له نحن بنشرف عليه، قلت له انا ومجموعه من مختلف اختصاصات، زلمه محرز يعني. طبعا انا كنت هذيك الايام، نعم، يعني هو معه مرافقين اطباء ومستشارين ومرافقه كامله يعني طبيه. طبعا عين فريق كبير، فريق كامل. فقال له نحن بدنا نصومه. انا كنت هذيك الايام صوم حوالي 10,000 انسان. المهم وبدنا نبدا بالصوم. شيخنا الله يرحمه حطوا دخلوا الى المزرعه طريق المطار معروف، واجتمعنا. قالنا المترجم قال نحن حطينا اسماءكم عند سيد الرئيس من يومين. قلت له انا يا استاذ نحن بطل محمد علي كلاي بيهمنا امره كليات، وانا ما راح اتدرب في اول واحد، انا مصوم هذيك الايام اكثر واحد طبعا ولحد الان اكثر 10,000 انسان صايم. نحن ان شاء الله بصل مرحله جيده. المهم والله طلع على المزرعه، مزرعه شيخنا. قال قبل بنهار خلونا هيك نودع الاكل بوجبه عشاء ممتازه. صدقا بالله يا استاذ جبنا وجبه فراريج، قل نصف الروج حطه بحناك، نصف الروج صلاه على النبي، وزن ثقيل. والله عمل لي هيك مره هيك، والله تعبت منه، عمل لي هيك بوكساته. الانسان عطاك روح عم يروح. انا عم بحكي بشكل شعبي هلا. المهم طبعا قبل ما نصومه عملنا له دراسه مخبريه، وطبعا عندي مساعده. سوينا هلا انا عم بحكي بشكل علمي، شيء نفترض العلميه الدقيقه. سوينا طبقه محوري لدماغه، طلع دماغه في نزوف نقطيه مثل البطيخه اللي بتزت على الارض بخمش. قال انه هو عم يحكي من دمه. قال انا دقيت اكثر من 1,000,000 لكمه على راسي، 1,000,000. قوه الضربه، وزن الضربه تبعه 500 كيلو جرام. الله اكبر. يعني منيح المخ 50 كيلو جرام دكتور، بس نصلح لك المعلومة. 500 كيلو قوه الضربه، 500 كيلو. نصف طن يعني خبطة ايده. شغل 500 كيلو قوه الضربه. نعم. 500 كيلو جرام. يا ساتر يا رب. شغل فرجانا شو تدريبات وشي كان هيك بطل عالمي لعدة مرات. المهم هذا بحث علمي، بحث متعلق بالرياضة. فدماغه نزوف نقطية مو طبيعية. قال أنا عم باخذ أكثر من 30 حبة يوميا. في رواية ذكر 30 حبة
هو 60 حبه. المهم انا سمعت 60 اقل شيء والله. 30 حبه يوميا، يمكن 60 حبه، عم باخذ 60 حبه يوميا بين مكملات غذائيه وكذا وكذا وكذا. المهم والله اشرفنا عليه، ونزلت عدة مرات على العياده كمان، شفت له دراسات اخرى تخطيط مدري شو. بفضل الله بفضل الله بفضل الله بعد اسبوعين بدا صار تحسن الرشفه. والله باليوم ال20 طلبوا لمحكمه بامريكا يشوفوا في ان علاقات، فاضطرينا انه نبدا باعطاء برنامج الافطار. قبل ما يسافر سوينا له صوره طبقيه محوريه لدماغه، صوره عاديه بالعياده ضرب يعني دماغه نظف، ما عاد في نزوف نقاط، نظف نظف بشكل عجيب. هذا ما في طريقه علاجيه بالدنيا تفعل هذا العمل. نعم. سوى مؤتمر صحفي بشيراتون وجرايد عندها بالعياده، كل الوثائق عندها بالعياده، ومسك كاسه الشاي هيك صور، قال انا كاسه الشاي ماسكها وما في رشفه سبحان الله. ودعناه وهو طبعا بهالفتره هي كان يمشي نمشي رياضه بالمزرعه شيخنا وهون وكثير من الاخوان تصوروا معه. فبعض الاصدقاء والاخوان اللي كانوا بعضهم جاي زياره من امريكا قال يا اخي شو انتم احمد عليك، لا انتم قاعدين معهم مثل ما بدكم تصدقون، نحن والله امريكا ما بنشوفه من هون لبعد كيلومتر. شخصيه عالميه كبيره مو شو ما كان. اجى عندي العياده بين قوسين، انا عم بفحصه، اخذ لك اوراق صغيره وقعد يوقع لي عليها انه توقيع احمد عليك، شغله كبيره بالنسبه لهم. جريت معنا حوادث كثيره معه وجميله وساره. بالمناسبه كان اكثر وقته دائما تلاوه القران. والله كان في شيء بعقيدته تصليح كمان، صلحنا له شيء من عقيدته الايمانيه واخلاقه. يعني هذا الشكل مختصر مفيد بالنسبه طيب سؤال دكتور، كيف كان محمد علي كلاي يمضي فترة الصوم اللي صامه، وكم يوم صام عندك؟ صام معنا حوالي 20 يوم. 20 يوم مع رياضه ومشي وحركات ولقاءات وتصوير ومتابعه الضغط والنبض والعلامات الحيويه والتحاليل الدمويه. طبعا اللي عندها كلها ابدا مكدس نعم. خصوصي. بس ما كان يتناول الطعام؟ ما كنت مطور انت فكرة الصوم الطبي اللي وصلت له حاليا؟ بلا كنت انا مطور شوي حتى اقدر يتابع بنشاط. انا ما شاء الله حوله قوه عضليه بدها هو عنده مخزون، يعني هو عنده مخزون جيد بيكون. ايه عنده مخزون، بس كمان حتى يبقى بلا طعام كمان بده امداد جزئي. نعم. يعني موضوع حركته ورياضه تبعه بوكسين بيروح الزلمه. شو كنت تعطيه مكملات او اشياء تخليه انه يصبر على موضوع الاكل؟ كنا بنعطي كل الناس، طبعا بنعطيه اول شيء من العسل، كميه مختصره، كم تمره، فيتامينات العامه، والشوارد معدنيه، مع متابعه الضغط والنبض وما الى ذلك، وكل بقيه علامات حيويه كنا متابعينها باللحم. المهم بالنتيجه الحمد لله خلص صيامه بصحه جيده وممتازه، وودعنا هو الفريق تبعه باحلى ما يكون مع مؤتمر صحفي معروف على اثرها. نعم. اثرها بين قوسين. نعم. كتبت الجرايد، فانتشر كمان الصوم الطبي، بنعرف انا بالنسبه لي هون فكمان رحت عدة دول عربيه وهون والباقي على الله. وهلا انا جاهز لمعالجه اي انسان ضمن فضل الله العظيم بعد الخبره الطويله الكثيره في هذا الموضوع. سيدي الله يعطيك العافيه. طيب هلا انا في عندي التحدي اللي حكينا عنه باللقاءات السابقه، انه انا رجل يعني يقال عني اني فوق ال60، عمري 61 سنه، وهذا السن خلص يعني روح تقاعد. طبعا انا ضد هذه الفكره، وساثبت اني انا شباب، لانه ما في عمر للكهوله طالما انه الانسان قادر على انه يكون منتج. انا بدي اتحدى هلا، بدي اعمل صوم طبي على يديك ان شاء الله تعالى. فهل او انت وعدتني بالمرات الماضية انك حتتابعني وتشرف على صومي؟ اكيد يا سيدي انا حساوي لك متابعة بالعكس. هلا انت زمن نضج العقل والعلم والخبرة،
وبيجي يوم طبي باذن الله بنشطك نفسيا وعضويا وعصبيا وحيويا ورياضيا. هل بدك اياه؟ حتحس حالك انك رجعت اكثر من 10 15 سنه الشباب. نعم. مع ان النشاط النفسي والعضوي شغله استاذ. الصوم الطبي بدون مبالغه سبحان الله يعني مختصره قول النبي عليه الصلاه والسلام صوموا وتصحوا. وهذا شيء عجيب علميا. حتى الان العلم الحديث يكتشف بهذا الصوم فوائد علميه كثيره. انا جاهز لتصويمك ومعالجتك انت ومن تحب باذن الله. بارك الله بكم شيخ. انا يسعدني وكل فخر اني حكيت معك باللقاءات الماضيه والان، وبتشكرك كثير لانه منحتني كثير من وقتك من اجل انه نقدم ماده للناس تثقيفيه والتعريف بمخاطر السمنه، وكيف ممكن انه نحن لو اتبعنا نظام معين باشراف طبيب وبدون طبيب لا تتم ابدا، لانه في تحليلات مخبريه، فحص سريري، في كل شيء من اجل ايقاف زحف السمنه او تقليل منها او توعيه الناس الى ماذا تؤدي هذه السمنه. شكرا جزيلا لكم. واذا عندك كلمه اخيره تفضل قولها بخصوص السمنه. بخصوص السمنه اقول مختصرا السمنه هي من الناحيه الاجتماعيه هي حالة اجتماعية عادية، لكن احنا بالنسبة للناحية الطبية نعتبرها مرض لأن هذه السمنة ستؤدي إلى مشاكل كثيرة، إصابات قلبية، إصابة داء السكري، ارتفاع الضغط. لذلك احنا دائما بنقول الأفضل أن يسعى الإنسان ما استطاع إلى المحافظة على الوزن المقبول. الوزن المثالي صعب تحقيقه لدى كل الناس، لكن مع المتابعة الحرص على التغذية الجيدة والراتب الغذائي الجيد والنوعية الممتازة ومع محافظة على الرياضة والمشي والسباحة وما إلى ذلك ممكن نضمن أنه حياة ممتازة وجيدة بإذن الله. أرجو الله تعالى السعادة والسرور لكل الناس ولكل المرضى، الشفاء العاجل والكامل، والله يتقبل منا أجمعين لأننا جميعا من المقبولين أجمعين الحمد رب العالمين. آمين. السلام عليكم. وعليكم السلام. شكرا للشيخ الطبيب والعالم الجليل الدكتور محمود البرشا. شكرا جزيلا لكم. عفوا كثيرا لكم.